السلام عليكم. الدرس ديالنا اليوم ليكليراج ديال ليكرون ديال البيسي بورطابل. عندنا البيسي بورطابل ليكليراج ديالو. كما كتلاحظوا عندنا واحد لاكارت هنايا وهنا كاين واحد السمطه هي اللي كتجيب اللي كتاليمونطي لي ليد. هنا اللي كتاليمونطي لي ليد، وهاد لابارتي هادي هي اللي خاصه، بليكليراج. هاد لابارتي هي اللي خاصه بليكليراج ديال ليكرون، لابارتي اللي خاصه بليكليراج ديال ليكرون. بيان سور هنا عندنا دي ليد. باغ اكزومبل اللي هما هادو، انا حليت واحد ليكرون شفتو. هادي هي لاناب، هادي هي لاناب ديال ليكرون كما كتلاحظوا. لاناب ديال ليكرون هي هادي. فيها باغ اكزومبل شحال ديال على حسب كل فابريكون جدير. باغ اكزومبل هنا عندنا شحال فيها واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة، خمسة ديال لي بيست، خمسة ديال لي بيست. ديما البلوس كيكونوا زايدين فيه واحد ثلاثة كما غادي تلاحظوا هنا. ليكليراج نزيدو ليكليراج هنا باش كيبان لكم واحد ثلاثة ملاقيين. هنا ديما ثلاثة ملاقيين ولي زوتر بيست سون سيباري. ثلاثة ملاقين ولي زوتر سون سيباري. هادي هي الشيما. كما كتلاحظوا كل لين نديرو فيها 8 ديال لي ليد، يعني هاد لابارتي هادي خصها 24 فولت، هاد لا لين هادي خصها 24 فولت، وهادي 24 فولت، وهادي خصها 24 فولت. علاش؟ لان كل ليد خصها 3 فولت، يعني 8 ديال لي ليد. فهمتوني؟ الا شنا هنا غادي الا درنا غنلقاو هادي كتصوني مع هادي، هادي كتصوني مع هادي، هادي كتصوني مع هادي، هادي كتصوني مع هادي. 8 مع 9 ما تعطينيش الصونيت، يعني بوحدهم. عاوتاني هاد 8 هادو عاوتاني بوحدهم، عاوتاني هاد 8 بوحدهم و8 بوحدهم. هاد السمطه طويله شتو لاحظتوها، هادو كله ديليت. يعني عندنا فهاد سميتو عندنا 32 ليد. صحيح. بالنسبه لاليمونطاسيون كتجي من هاد الكونيكتور هذا كما كتلاحظوا. هاد الكونيكتور هذا هنا عندنا واحد ثلاثه ديال لي بين سون ليي. من بعد هاد ثلاثه ديال لي بين غيدوزو على واحد الفيزيبل، عندي هنايا من بعد الفيزيبل كاينين دو كوندونساتور. من بعد دو كوندونساتور كاينه بوبين. هاد الشيما هادي اللي عندنا هنا هي هادي اللي رسمتها هنايا، لاحظوا معايا. هذا هو الكونيكتور. كاينين ثلاثه ديال لي بين ملاقين. هادوك ثلاثه ديال لي بين كنلقاو فيهم 19 فولت. من بعد كاين فيزيم، من بعد كاين دي كوندونساتور سيراميك، من بعد كاين واحد ريزيستونس وكتاليمونطا هاد السيركوي ام بي اس سي 16. هاد ام بي اس سي 16 الدور ديالو شنو هو؟ اللي كياليمونطي لي ليد، هو اللي كيعطي لا طونسيون سيفيزونت لي ليد باش تكون كما قلت لكم كل لين تكون عندها 24 فولت. وحنا اللي عندنا لا طونسيون اللي داخله راه عندنا غا 19. صافي، يعني كل لين غتكون عندها 24. هنا كما كتلاحظوا السيركوي اليمونتي. من بعد كاين واحد لابوبين، هنا اش كيدير؟ كيكري واحد السينيال، هنا كيكري واحد السينيال. يعني هاد لا طونسيون اللي دخلاتو كونتيني هنا كتكونفيرتا، كتحول ان كورون التيرناتيف. هاد الكورون التيرناتيف بيان سور خاص لا طونسيون اللي تكون فيه 24 باغ اكزومبل 24 مضروبه في 4، 24 مضروبه في 4. من بعد هنا غترودريسا وتفلترا، غتولي عندي هاد 24 دو شاك لين. والشيما لي موان ديال لي ليد غادي ديريكتومون لاش السيركوي. هذا هو الدور ديال السيركوي. يعني هنا اش كيدير؟ هو كي اوغمونطي لا طونسيون، يعني كيحول كورون كونتيني فيغ ان كورون كونتيني. يعني هنا كان عندي كورون كونتيني فيه 19 فولت، واحد كورون كونتيني اللي هو 24 نضرب ولا ضربناها في 4 هي غتكون 6
96 فولت، غتكون عندي واحد 96 فولت. يعني هاد 96 فولت ملي غتجيني مناش من هاد السيركو، الدور ديال هاد السيركو. الوغ هذا هو ليكليغاج دو ليكرون دي بي سي بورطابل. بيان سور كاينه 5 و 6 ديال هاد الكونيكتور هذا، ديال هاد الكونيكتور. الوغ حنا باغ اكزومبل الا شدينا البيسي كان شاعل، كان 5 فولت ديال الانيبل باش يخدم هاد السيركو. يعني انت ملي كتشعل لاطوش، نورقو على لاطوش ديال لاليماج ديال البيسي، اوتوماتيكمون كتجي واحد 3.3 فولت هنا. الوغ هنا الا بغيت نفاري ليكليغاج، كاين واحد 3.3 فولت اللي كتفاري باش تفاري لي ليكليغاج ديال ليليد. يعني هنا كتنقص ديك الكورون ديال ليليد، كيبدا ينقص. ملي كيبدا ينقص ليكليغاج. هذا هو الدرس ديال ليكرون ال سي دي، لا بارتي ديال ليكليغاج. الوغ هو كيتكون من هاد لي كومبوزون هادو. ملي كيتكون من هاد لي كومبوزون من هاد اي سي، غنسميوه حتى هو اي سي باور. السي باور ديال لي ليد، يعني الدور ديالو اش كيدير، اليمونتي لي ليد. عندنا قلنا كاينه، خصنا نلقاو في هاد 5 و 6 خصنا نلقاو فيهم 3.3. الا ما كانوش خصناش ندير لاقي 5 مع باغ اكزومبل. كيوقع واحد البان اننا بعض المرات ليكرون ما كيشعلش ليا، كنلقى 19 كاينه، 3.3 كاينه، ولكن واحد 3.3 الثانيه ما كايناش. لو في هذه الحاله كنلاقي هاد جوج 5 و 6 كنلاقيوهم اوتوماتيكمون كيشعل ليكرون. ولكن في هذه الحاله ما كتبقاش فاري ليا ليكليراج، ولكن ليكرون كيشعل، كيخدم ليكليراج، كيكون شاعل ليكرون مزيان. الوغ نتمنوا تكونوا فهمتوا الدرس ديال اليوم ديال ليكليراج دو ليكرون دو بي سي بورطابل. لي نوفو دابا هادشي لي نوفو، يعني من اي 3 اي 5 اي 7. الوغ افون كان واحد ترانسفورماتور كنسميوه تي اش تي. بالنسبه كانوا لي بي سي بورطابل فيهم لي نيون، ودابا واش ولاو فيهم، ولات فيهم لي ليد.